السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم في صفحتكم وفي قناتكم وفي محلكم، محل آثاث ثقة. خاوتنا محل آثاث ثقة اللي راهو متواجد بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. وكما راكم تشوفوا خاوتنا جبنا لكم un kit complet، يعني un kit تاع un lit deux places كيما راكم تشوفوا فيه خاوتنا. Un lit فيه deux places plus deux tables de nuit plus une coiffeuse خاوتنا في اللون الاحمر، وعندكم حرية اختيار اللون خاوتنا، تسمى الالوان راهي disponible في محل اثاث ثقة. Le lit تاعنا خاوتنا فيه 1 متر 90 على 1 متر 60 خاوتنا، يعني حاجة standard. وزيد على هذا le lit تاعنا راهو مرفود على الارض خاوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله. وكما قلت لكم عندكم حرية اختيار اللون. والقماش تاع le lit تاعنا anti-tache، يعني اي tache ولا غير ب lingette وتتنحى خاوتنا كما راكم تشوفوا فيه. ونزيد على هذا le lit تاعنا فيه deux accoudoirs خاوتنا، واحد على اليمين وواحد على اليسار كما راكم تشوفوا. والان ننتقلوا la table de nuit تاع le lit تاعنا اللي جاية متحوفه الله يبارك فيها deux tiroirs خاوتنا وقاعدة زجاجيه من الفوق كما راكم تشوفوا. وزيد على هذا راهي مرفوده على الارض. وبعد ما شفنا les tables de nuit خاوتنا نروحوا مباشرة ونشوفوا la coiffeuse تاعنا اللي جاية الله يبارك كهي كغيرها مرفوده على الارض كما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك كما راكم تشوفوا الان في الصورة. La coiffeuse تاعنا فيها un miroir كما راكم تشوفوا، قاعدة زجاجيه من الفوق، وعندكم trois tiroirs ب rail télescopique. وبزيادة على هذا le lit تاعنا راهو coffré كما راكم تشوفوا الان في الصورة، وال mécanisme تاعو هذا خاوتنا حاجة الله يبارك، ال mécanisme تاعو يخدم ما شاء الله. وكذلك le lit تاعنا تتوفر فيه خاصية الحماية كما راكم تشوفوا الان في الصورة. خاوتنا هذا هو le kit تاع le lit تاعنا في ال deux places، حاجة الله يبارك كما قلت لكم فيه 1 متر 90 على 1 متر 60، السعر تاعو 9,800,000 بالنقل ل 58 ولاية. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر. خاوتي ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، صحة شريبتكم، مع السلامة.